وشفت ايه؟ كل واحد في شغله استاذ. دايما المعازيم في الافراح بتحب تنقط وتعمل الواجب، والكلب ده حب يعمل زيهم. حد شايف اللي انا شايفه؟ يا نهار ابيض. اجري يا مجدي. ايه فزت ولا ايه؟ اهم حاجه يا جماعه حب الناس. ولا البت، امال لو بتوزع فلوس كنتوا تعملوا ايه؟ ايه ده؟ على اساس ما حدش شاف حاجه يعني. الراجل ده شكله ما بيخافش من الكهرباء. هي كده تبقى في ايدك وتقسم لغيرك.